دراسة جديدة تكشف عن دور محتمل لتناول الجبنة في تقليل الشخير أثناء النوم. الباحثون وجدوا أن استهلاك منتجات الألبان مثل الجبنة قد يساهم في تحسين جودة النوم من خلال تقليل احتمالية الإصابة بانقطاع التنفس أثناء النوم. هذا يتعارض مع الاعتقاد الشائع بأن الألبان تزيد من الشخير. النتائج تسلط الضوء على أهمية النظام الغذائي في إدارة اضطرابات النوم.